Ça va, tu vas bien؟ واش نقول لك؟ فاهميني واش نقول لك؟ ما شاء الله في خير. اذا سقمت روحك. كيكون الانسان مزروب، ياكل بالوقفيه، يشرب بالوقفيه، يدكوش بالوقفيه، ما بكش الوقت. في واحد الطبيعة ملي كنت صغيرة ما عرفتش نحيها، la fraise بالسكر، c'est pas bien mais عجب grave بنينه. يا اهلا، وش راكم؟ سمعوني مليح، حبيت نقدم رسالة شكر la marque مولباد، نقول لهم شكرا على ثقتكم اللي حطيتوها فيا، شكرا على الاحترافية. هذا العام كان شعارهم عيشي حياتك بدون انقطاع، لكل النساء باش يعيشوا حياتهم بدون انقطاع. الحياة ما تحبسش عن حاجة ابدا، الحياة تكمل وتستمر، انت ايضا لازم تستمري معاها وتواكبيها وما تخلي حتى حاجة تحبسك في الدنيا. قصتك انت اللي تكتبيها، انت البطلة الوحيدة تاع القصة، وانت اللي تحطي ال full stop ولا نقطة النهاية الوقت اللي تحبيه انت. اذا فشلتي حاولي، ولا طحتي نضتي، هذه هي الحياة. شكرا مولباد على هذه الرسالة الجميلة. مولباد راهم مستمرين معاكم، ومستمرة الرحلة ومستمرة رحله الدعم لكل النساء ان شاء الله. كملوا تبعوهم في la page تاعهم، plein de surprises، حاجات بزاف جدد راهم جايين. نتمنى لهم انا كل التوفيق ليهم وكل العاملين على الماركة، وان شاء الله نجتمعوا في اشياء اجمل باذن الله.